السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة من مطبخ أنا وسلفتي جايبين لكم معانا طريقة الحواوشي الاسكندراني. معانا هنا كيلو دقيق، رشة ملح ومعلقة سكر، ومعانا نص معلقة بيكنج باودر ومعلقة كبيرة من الخميرة الفورية. معانا هنا بقى كيلو من الدقيق المنخول، هنضيف عليه الملح والسكر والخميرة والبيكنج باودر. طبعا هنضيف كل الحاجات اللي انا وريتها لكم ديت وهنقلبها كويس. هكون انا محضره معايا 3 معالق من الزيت. طبعا بالمقدار المعلقه اللي انا بقلب بيها ديت هيكون معايا 3 معالق من الزيت. هضيفهم على الدقيق وبعد كده اقلبهم بالمقدار بقى المعلقه العاديه بتاعتك بتاعت البيت اللي انتي بتشتغلي بيها ديت، تعايري بيها الزيت معاكي. ضفت هنا الزيت على الدقيق وبعد كده هقلبهم كويس، وابتدي بقى احط الميه تدريجيا كده كوبايه كوبايه. احنا طبعا هنضيف 3 كوبايات بالظبط عشان العجينه ما تحتاجش معانا اي حاجه. هيبقى معانا المج العادي اللي كلنا بنستخدمه. 3 كوبايات معايا هنا. اول كوبايه هكون مليانه على الاخر، والتانية برضو. التالتة بقى هننقص منها شوية، هتبقى يعني مش مليانة خالص. انا هوريكي الحبة اللي هيبقوا ناقصين منها، هي ما تبقاش مليانة زي الكوباية دي. هي كوبايتين بس بنبقى مليانهم، والكوباية التالتة بتبقى ناقصة شوية عن الكوبايتين اللي قبل كده. وطبعا لو لقيتي العجينة معاكي حاسة انها ناشفة شوية او جامدة معاكي في العجين، ممكن تضيفي لها معلقة زيت كمان. هقلب معايا العجين لما ضفت عليه المية، وبعد كده هبتدي اعجن فيها بايديا عشان اعرف هي هتعوز معايا ايه. بس هي الحمد لله ما احتاجتش اي حاجة، ما شاء الله طلعت جميلة جدا. يا ريت تعملوا لنا لايكات واشتراكات وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد من مطبخ انا وسلفتي. طبعا لو حسيتي ان هي مسكت في ايديكي كده زي ما انت شايفه، ممكن تحطي في ايدك شويه دقيق عشان تطلعي منه العجينه. وبعد كده هتلاقي العجينه ما شاء الله ما لزقتش خالص تاني في ايدك، هي بس عشان العجن فبتلزق في الايد اول مره كده. هسيبها بقى هنا في الطبق كده ترتاح شويه. انا مش هسيبها تخمر، انا مش عايزاها تخمر خالص. انا سبتها في جنب على بال ما اعمل التتبيله بتاعه اللحمه واوريكي انا هعجنها ازاي. معايا هنا الفلفل الاخضر والبصل، وطبعا جبت معايا طماطمايه والثوم. هنا معايا بقى نص كيلو من اللحمه المفرومه، ودي طبعا معلقه من الليه. انا قلت اضيفها على اللحمه المفرومه، بتدي طعم جميل جدا في الحواوشي. هبتدي بقى اجيب الكبه واقطع الحاجات ديت وافرمها قدامكم، وبعد كده هنضيفها على اللحمه. بعد ما فرمت الطماطم والفلفل والبصل، جبت معايا بقى التوابل. طبعا الملح والبابريكا والفلفل الاسمر وتوابل اللحمه والسبع بهارات. ضفتهم وهضرب معاهم برضو، هضربها في الكبة، وبعد كده هضيفها على اللحمة المفرومة. انا طبعا ضربت هنا ال الطماطم والفلفل والحاجات دي لوحدها، وبعد كده هضيفها على اللحمة. انا ما ضربتش اللحمة معاهم خالص. طبعا يا جماعة ده نص كيلو من اللحمة المفرومة. أنا طبعا جبت نص كيلو، بس اتبقى معايا شوية كمان. يعني بعد ما حشيت العجينة اتبقى معايا لحمة. يعني ممكن تقللي شوية يعني لو عملتي كيلو دقيق مع نص كيلو لحمة مفرومة، ممكن تشيلي يعني بمقدار 3 معالق كده من اللحمة، عشان هي فضلت معايا. يعني انا حشيت كل العجين وما شاء الله اتبقى معايا لحمة برضو.
هي ما شاء الله اللحمة كانت جميلة جدا، وكان السندوتشات تحفة وطعمها جميل قوي. يا ريت تجربوها وتقولوا لنا في التعليقات ايه رأيكم فيها. طبعا هنا بقى انا جبت معايا الترابيزة اللي انا بعجن عليها، ودهنتها معلقتين زيت علشان العجينة طبعا ما تلزقش مني وتبقى سهلة في الفرد. انا جبت بقى هنا العجين بعد ما ارتاح معايا كده شوية على بال ما عملت التتبيلة. جبت العجينة وكورتها، عملتها تكويرات يعني قد رغيف العيش الشامي كده. وممكن لو انت حابة تصغريها عن كده مفيش اي مشكلة. هي بتفرد معايا وانتي بتفرديها يعني بتعمل حجم العيش حلو، مش يعني يدوب قد العيش الشامي كده. انا هنا كورت التكورات. طبعا هو عمل معايا 14 رغيف. هو ما شاء الله طلع العجينة فرطت معايا، عملت 14 رغيف. هي من 12 ل 14 رغيف. الكيلو بيعمل معاكي من 12 ل 14 رغيف. انا هنا كورتهم زي تكورة العيش بالظبط اللي احنا عملناها قبل كده. ده الحجم ده مناسب جدا وجميل قوي معاكي في اللحمة. كده الكمية معايا خلصت، وهبتدي بقى افرد العجينة قدامك واحط فيها تكورات من اللحمة المفرومة. انا هنا غطيتها معايا بالكيس عشان العجينة ما تنشفش مني. انا سبتها كده متغطية معايا، وابتديت افرد في العجينة رغيف رغيف كده، واوريكي ازاي هتحطي فيها اللحمة وهتقفليها عليها. وهي ما شاء الله العجينة قفلت على طول، لانها المقادير بتاعتها ما شاء الله مظبوطة، وما احتاجتش مية ولا احتاجت اي حاجة. طالما مقدار المية مظبوط مع الدقيق زي ما انت شايفة كده، العجينة لمت وقفلت على طول. يا رب الطريقة تعجبكم، واعملوا لنا لايكات واشتراكات وفعلوا زر الجرس عشان كل جديد يوصلكم من مطبخ انا وسلفتي. وقلنا رأيكم في التعليقات. زي ما انت شايفة العجينة ما شاء الله هي طرية خالص وبتتفرد معايا عادي، مش محتاجة حاجة افردها. واللحمة بقى حسب ما انت شايفة، بس طبعا بتبقى اللحمة تكورات كده حسب ما انت قدامك العيش هياخد قد ايه. وكل ما كانت اللحمة بتبقى مليانة كل ما تبقى الرغيف كله مليان لحمة، وما شاء الله بتبقى جميلة قوي. انا هعمل معاكي كمان واحدة وبعد كده اوريكي التكورات بعد ما كلها اتحشت باللحمة المفرومة. بقى كملت معايا الحشو بتاع اللحمة، وكده كل العيش اللي معايا ما شاء الله بقت اللحمة فيه، واتبقت لحمة كمان معايا. هنا جبت بقى الصينية ودهنتها زيت، وبعد كده هبتدي ابطط العجينة معانا. وطبعا انتي مش هتبططيها قوي، هي دوب هتبقى قد الرغيف الشامي كده، وما تحاوليش ان انتي تضغطي عليها جامد علشان اللحمة ما تطلعش منك من العجين. ده شكلها بعد ما بططت العجينة خالص. هحطها بقى في الصينية. طبعا انا دهنت الصينية زيت، وهجيب بقى معايا اللي هو الخل الصغير الخشب دوت، وهبتدي اخرم بيه السندوتشات كده علشان انا مش عايزاها تقب معايا خالص في الفرن.
هي طبعا بتتزحلق مني لانها دهنه الصينيه زيت والعجينه طريه، فهي ما شاء الله مش هتلزق معايا خالص في الصينيه. انا كده خلصت التخريم بتاع السندوتشات. هي ما شاء الله بقى هدخلها الفرن. هي ما بتاخدش معايا وقت خالص، 5 دقايق وما شاء الله بتكون السندوتشات خلصت واستوت خالص، وما شاء الله بتبقى جميلة جدا. هي طبعا معايا في الفرن درجة الحرارة بتاعتها بتبقاش يعني بتبقى وسط. هي ما شاء الله طلعت ذهبي وجميلة قوي، وكان طعمها ما شاء الله تحفة، واللحمة ما شاء الله كانت جميلة فيها قوي. كده فتحت معاكي العيش، وما شاء الله هو كان سخن قوي، ما كنتش عارفه امسكه خالص، ما كنتش عارفه افتحه خالص ان انتوا تشوفوا اللحمه فيها قد ايه. بس على قد ما قدرت عرفت افتحها لكم كده تشوفوها. هي ما شاء الله كانت جميله قوي، واللحمه ماليه الرغيف. يا رب الفيديو يعجبكم. لو عجبكم اعملوا لنا لايكات واشتراكات وفعلوا زر الجرس عشان كل جديد يوصل لكم من مطبخ انا وسلفتي.